العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. اخواني المصلين واخواتي المصليات، دقائق قصيرة في كلمة. نحن في هذا الشهر الفضيل، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وهو شهر القرآن، وهذا القرآن هو كتاب الله سبحانه وتعالى. ولو تأمل القارئ لكتاب الله في سور القرآن الكريم، في بدايات سور القرآن، وفي أواسط سور القرآن، وفي خواتم سور القرآن، يجد الله سبحانه وتعالى يصف هذا الكتاب القرآن الكريم بأوصاف كثيرة، أنه هدى ورحمة وكتاب مبارك وفرقان وشفاء لما ما شاء الله ما شاء الله. كعبة التي هي أقوم. الله سبحانه وتعالى ذكر في سورة الإسراء. ما شاء الله. كعبة دي كعبة دي. استنى.